مرحبا، شلونكم؟ سويت حلا كلش سهل وطيب وبسيط وبارد. مكونات الحلا حتكون مكتوبة اسفل الفيديو. خليت شوية زيت وحمصت الشعرية الباكستانية الى ان تغير لونها وصار ذهبي. انصحكم ما تتركون ابد التحميص على مود لا تحترق الشعرية ويصير طعمها ما طيب. وخليتها على جهة تبرد. خليت هنا 3 كواب حليب سائل و4 ملاعق نشا و3 ملاعق شكر تقريبا، ممكن أقل، وخلطت على البارد. بعدها شغلت النار وظليت أخلط إلى أن شوية ثخنت. خليت فانيلا وخليت تقريبا ملعقتين حليب مكثف، انطى الطعم يجنن. وخليت آخر شي قطعة زبدة وظليت أخلط. من أشوف طلع على الوجه فقاعات، معناتها الخليط صار عندي. أطفي عليه وراح أوزعه بايركس أو كاسات، طبقة شعرية باكستانية وطبقة خليط. طعم القرمشة بهذا الحلا يجنن، أنصحكم تجربوه. طبعا تقدرون همين تخلون بسكت مطحون أو قطع بسكت كاملة، بس أنصحكم بالشعرية الباكستانية. وبس، أتمنى عجبتكم وأكيد أتمنى أشوف تطبيقاتكم.